الأحداث كيلوات ساعة لك حزيت واغلب الأوقات هرهار الشيء ولا بعضه اقتلوا صباح حي. الدنيا كي تجي تشوف معناها العالم complexe و compliqué، يلزمنا نقراه باللحظة وبالدقيقة وبالساعة كل نهار ونهار. في عالم السياسة المسلمات ما هيش الحقائق، بعبارة أخرى l'évidence n'est pas la vérité. العالم من هنا وغادي في تونس وفي الخارج يلزم وقفة تأمل parfois سريعة في خضم l'actualité brûlante، وساعات عكسية à contre-plongée. العالم يتقرا زادة في ال rétroviseur. سفيان بن فرحات في ال rétroviseur كل نهار سبت 9 متاع الليل مباشرة على تونسنا.